لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هواية ناس، هواية محبين يسألون عن التشييع باكر المرحوم الشاب الطيب القريب عن القلب المحبوب. هاي الناس، المئات الناس تسأل انه باكر ب8 تجمعنا بطب العدلي. اخوان، باكر الطب العدلي بعد مدينة الطب العدلي ب8، بعدها نتوجه للبيت اللي بيت هو بالصالحية، واللي يريد يجي ويانا للنجف نخليه على راسنا. الفاتحة حتكون باكر وعقبة بالشارجية، جامع الجوادين مقابل المطعم سالم دعبول، واللي يجينا على راسي. وشكرا لمحبتكم. سعدون، عندك شيء تحكي حبيبي؟ والله انا طبعا شحكي قليل وحق نظوري لان ما يستاهل، الله يشهد، واريد من الجميع انه باكر يحضرون. نريد تشييع يليق بهاي الشخصية الطيبة. مصطفى. العالم كلها تحبه واكيد راح يجوا. فضل وبركة زرع البسمة بوجوه العراقيين، الحمد لله، الشكر لله. يمكن هذا الشخص، انا اريد اقولها، هذا الشخص يمكن لو العراق كله نفترى من يلقي شخص ما مزعل بشر بحياته، بشر واحد، بشر واحد، واللي يزرع يحصد. اليوم شفناه، يعني صدق اللي يزرع يحصد. الله يرحمه، نطلب الرحمة، انتم ترحموا له. شبابنا ولدنا، خلى هلا يرتاحون، وانتم عرفتوا الموعد باكر الساعة 8 هنا.